بصراحة السنة ما شدنيش بكل. نسيبتي العزيزه. اي ما شدنيش بكل، لا ما شدنيش بالكل، خاصة كي شفت مشهد اللي هو مشهد ما نعرفش قداش قعد يخمم باش يكتبه، اللي هو الفاهم يحب يسحر ببوشه ارنب. فهمتش يعني شنو ايش معناها؟ فهمتش، ما فهمتش وما نحبش نفهم. ما عندهاش معنى الكوميديا.